السلام عليكم. اليوم غنديرو ليكزيرسيس 2 في السيريه ديال كالكول فيكتوريال. ليكزيرسيس 2 كيقول لنا اون كونسيدير لي فيكتور سويفون v1 égale sinus t i moins cos t g plus 3 t k. v2 égale 5 t à la puissance 3 i moins 3 t g moins 2 t à la puissance 4 k. قبل ما تكملوا الفيديو ديروا بوز وخدموا ديروا واحد المحاوله الاول وديك الساعات شوفوا الحل. غنبداو على بركه الله. لي كيسيون الاول كيقول لنا كالكيلي لو موديل دو سي فيكتور، يعني نكالكيلو الموديل ديال جوج لي فيكتور. هنا v1 كتبوا v1 هي سينيس ديال تي اي moins cos t g plus 3 t k. الموديل الفايد اللي شفناه في الفيديو اللي قبل تاع هو اش هو الغسين ديال سينيس t au carré plus moins cos t au carré plus 3 t au carré. اش كيساوي هادشي؟ كيساوي هي سينيس أس 2 ديال تي بلس كوس أس 2 ديال تي. كتعرفوا بلي كندخلوا السينيس على الكوس تدخلوا الأس على الكوس وكندخلوا الأس على السينيس بلس 9 تي على بوسونس 2. مزيان. حنا كنعرفوا بالقاعده اللي كتقول كوس اكس او كاري بلس سين اكس au carré égale à 1. اذا هادشي كيساوي 1 ديريكتومون. هادشي كيعطينا بلي هذا الموديل ديال فيكتور في 1 هو 1 بلس 9 في تي على بوسونس 2. مزيان. نمشيو لفي 2. في 2 شناهي؟ في 2 هي 5 تي على بوسونس 3 اي moins 3 t g moins 2 t à la puissance 4 k. مزيان. الموديل هو 5 t à la puissance 3 au carré plus moins 3 t au carré plus moins 2 t à la puissance 4 او كاري. اش كيعطينا؟ كيعطينا هنا غندخلو 5 او كاري شناهي؟ 25 ياك. تي على بوسونس 3 او كاري حنا كنعرفوا بلي اكس او كاري مثلا على بوسونس مثلا 3 او كاري كل بوسونس 3 او كاري كيعطينا اش كيعطينا اكس كتساوي جوج فوا 3. اش اللي غنديرو هنايا؟ يعني ان 3 فوا 2 اللي هي تينا 6، يعني تي على بويسونس 6. مزيان. بلس هي 9 في تي على بويسونس 2 ياك. او هنايا هي 4 في تي على بويسونس. نفس العمليه اللي كنديرو 4 في 2 8. هذا هو النتيجه اللي عندنا في النهايه. هذا الموديل ديال في 2. حنا جاوبنا على الكيستيون 1. شوفوا لي كيستيون 2 ولا خصكم تركزوا فيه. عليك تروفي ليكسبيريونس دان غروندور، يعني كتبوا نحسبوا هاد ليكسبيريونس هادو. عندنا الديريفي ديال دي ديال دي دو تي ديال في 1 سكالير في 2 اي ديريفي ديال دي دو تي نتاع في 1 فيكتوريال في 2. مزيان. اش كنا قلنا؟ نذكروا بقاعده اللي بغى يفهم اكثر يرجع للفيديو الفيديو البارتي 5 على ما اظن. المهم راه كلشي الفيديوهات غاديين بالترتيب، دخلوا لاشين وغتلقاوهم. المهم غنذكر بقاعده اللي ما تقدرش نشوف القاعده ديال في 1 سكالير في 2 هي اش؟ هي الديريفي ديال في 1 على دي دو تي
فوا في دو بلوس ديريفي ديال في دو على دي دو تي ديال في فوا سكالير في ان. مزيان. حنايا قبل ما نخدموا هاد هادشي اللي عندنا هنايا نمشيو بعدا نشوفوا الديريفي ديال دي دو تي ديال في ان ونشوفوا ديال دي دو تي ديال في دو، نشوفوا واش بعتونا. ديريفي ديال دي دو تي ديال في ان شنو هي؟ نشوفوا بعدا فين هي نحطوا في ان شنو هي بعدا. في ان هي سينيس تي اي موان كوس تي جي بلس 3 تي كا ياك. اذا هادشي اش كيعطينا بلي ديريفي ديال دي دو تي هي ديريفي ديال سينيس تي اي مون بلس ولا موان. المهم حنا غنديرو بلس ديريفي ديال دي دو تي ديال موان كوس تي جي و بلس ديريفي مثلا ديال دي دو تي ديال 3 تي كا. كنعرفو حنا بلي راه في الرياضيات كنا كنديرو اف فوا جي ديريفي ديالهم هي اف بريم في جي بلس جي بريم في اف. هادشي اللي كنا كنديرو. ما الا جينا نطبقوها مثلا هنا عندنا هادي نسموها اف وهادي نسموها جي، اش غادي يعطينا؟ غادي يعطينا بلي نكتبوها في بلاصه اخرى. غادي يعطينا بلي مثلا نديروها في هادي دي ديال سينيس دو تي اي هي غادي يعطينا ديريفي ديال دي دو تي ديال سينيس تي ياك فوا اي بلس سينيس ديال تي ياك في الديريفي ديال اي سور دي دو تي. وحنا اش كنعرفو؟ انا بالعاني درت لكم هكا باش نشير لكم لهاد النقطه حيتاش الاغلبيه ما كيشرحوهاش والناس ما كينتبهوش ليها. بالنسبه للاي هي واحد هي ثابته بالنسبه للزمان. عندك اي والجي، عقلوا عليها اي والجي وكا عباره عن فيكتور كونستانت باغ ما تيتعلقوش بالزمن، يعني الاشتقاق ديالهم في الزمن كيساوي زيرو. اشتقاق بالتعادل في الزمن كيساوي زيرو. عقلوا على هذا سميتو، عقلوا عليها حيتاش الا ما كانش كيساوي زيرو كان خصكم تكتبوا هذا التعبير، ولكن حيتاش هو كيساوي زيرو كيولي عندك الدي ديال دي دو تي ديال السينيس ديال تي في اي هو هي الاشتقاق ديال هذا السينيس، كيولي عندك غير هذا بوحدو اللي مشتق. يعني هاد البارتي هادي كلها كتمشي للزيرو. مزيان نكملوا دابا فين كنا. مادام فهمتوا هاد النقطه نكملوا. السينيس شنو هو الاشتقاق ديال السينيس؟ نتوما الا ما كنتو كتلفوا باقي في الاشتقاق تاع السينيس والكوسينيس رسموا دائره بسيطه هي هادي. عندك هنا السينيس، هنا موان السينيس، هنا الكوس، هنا موان كوس ياك. الاشتقاق ديال السينيس كتمشيو في المنحى المباشر. هذا هو المنحى، هذا هو المنحى نتاع الديريفي الى وهذا هو اللي كنتو ترجعوا للدار الاصلي داكشي. المهم هنا ما كيهمناش، غنشوفوا الديريفي. عندك السينوس الاشتقاق ديالو الكوس، اذا هادشي غيعطينا كوس تي اي. مزيان هي نكتبوها هي الكوس تي اي. الاشتقاق ديال موان الكوسينيس ها هو موان الكوسينيس. حنا كندورو على الجي كيعطينا السينيس، اذا موان الكوسينيس غيعطينا السينيس. سينيس تي جي ها هو الاشتقاق ديال 3 اي 3 تي راه شي حاجه باينه يساوي 3 كا. مزيان دابا حنا بقينا الاشتقاق ديال في ان. مزيان بقينا ديريفي ديال في ان ندونوها حيتاش غنحتاجوها من بعد باش نحسبوا هذاك البرودوي داك نحسبوا داك هذا التعبير هذا اللي كنا حنا في النهايه راه باغيين نحسبوا هذا التعبير. نسمو مثلا باللي هذا نسموها لو بارتي ا
ونسموها لا بارتي بي. كنفضل تخدموها بطريقه في ليكزام. الا كنتو كتخدموا ليكزام شي خصكم تقسموا، بحال مثلا الا كنت الحساب كتير مازال غتعمقوا اكثر في الحساب، بيكون عندك مجموعه ديال ديال الامور في واحد الغولاسيون، قسمها جزء سميتو ومن بعد فاش تجي تكتب ليه مثلا ا بلس بي، وبلي انت راه سميتي شنو هي ا وشنو هي بي، ديجا قلتي اونبوز بلي راه التعبير هذا هو ا اونبوز التعبير هذا هو بي، هكا حتى انك ما كتلفش. المهم ماشي غتحتاجوه بزاف. نمشيو للديريفي ديال الفيدو. الديريفي ديال الفيدو هي اش. هنايا بدا الفيدو، ها هي الفيدو كاين لك كتبنا هنا، ها هي دي ديال دي دو تي ديال 5 تي. نتوما كتعرفوا دابا عقلوا على ان اي و جي و كا انديبون الزمن، يعني انديبون دو طون، ما كيتعلقوش نهائيا بالزمن. داكشي علاش الاشتقاق ديالهم في الزمن ايكالا زيرو. ناقص 3 تي جي موان جوج بويسونس 3 بويسونس 4 هادي عفوا كا. مزيان. اشنو هو الديريفي ديال هادشي؟ كنعرفوا بلي الديريفي ديال اكس على بويسونس ان هي ان في اكس نتاع ان موان زان. هادشي خصكم تكونوا ديجا ضابطينو، ما كاينلاش نرجع نذكر به. يعني هذه هي 15، يعني 3 كنعودو على تحت كاين 15 في تي على بويسونس 2. هنايا عندك هادي تي، يعني هنا غادي تجينا ديريكت موان 3 كما هي، حيت موان 3 جي، حيتاش تي غتمشي موان 3 جي. مزيان. هنايا 4 في ناقص جوج هي ناقص 8 في تي على بويسونس 3 كا. هذا هو لي ديريفي ديال فيكتور في دو. هنا نجو للتعبير ا. اشنو هو التعبير ا؟ هو دي ديال في ان سيغ دي دو تي، ياك فيكتور في دو. فين هو التعبير ديال في ان؟ ها هو التعبير ديال في ان، ياك نكتبوه. هو كوس تي اي بلس سين تي جي هي بلس 3 كا. ثم هادشي كلشي غنديروه في في دو سكالير في دو. ونشوفو شنو هو التعبير ديال في دو. ها هي في دو هي 5 تي على بويسونس 3 اي موان 3 تي جي موان 2 تي 4 كا. حنا ديجا شفنا كيفاش كيتحسب البرودوي سكالير، نطبقوه مباشرة. يعني هادشي كيعطينا 5 تي على بويسونس 3 في الكوس ديال تي، ياك بلس حيتاش كنهضروا على سكالير عندك يجي شي واحد يكتب ليا اي، ما كاين انا شي فيكتور كتبقى عندك، راه اي فوا اي ايكالا 1. عندك جي فوا جي، يعني هنا غادي يكون عندنا موان مع الموان، يعني هنا ناقص 3 تي سين تي، ياك. وهنايا 3 في جوج هي 6. متصروش تكتبوا زائد بحالي هي 6 تي على بويسونس 4 جوج هي صافي. مزيان. نقدروا نشوفوا واش كاين شي تعميل. لا ما كاينش. اذا عندنا التعبير ديال ا شنو هو؟ نكتبوه مزيان. هو 5 3 كوس تي موان 3 تي سين تي موان 6 تي على بويسونس 4. نحطوه بحال هكا تا هو على جنب.
نشوفوا التعبير ديال بي. التعبير ديال بي شوفوا هو، ها هي بي هي الديريفي ديال في دو سور دي دو تي ياك فوا في ان، واللي هي في دو هي الديريفي ديال في دو. فين كنا كتبناها؟ هي 15 تي او كاري موان 3 جي موان ثانية. صبروا معايا شويه تنكتبها. ثانية اي موان 3 جي هاك نريد كيخربق صراحة 3 كا. مزيان تاكدوا واش هي هاديك. هي هاديك. هادشي كلشي سكالير في ان، و في ان هي السينوس ديال تي اي موان كوس تي جي بلوس 3 تي كا ياك. مزيان. دونك هنايا غنديرو اف اي هي 15 تي او كاري سين ديال تي ياك بلوس ماشي هي بلوس مع هنايا موان مع الموان غتعطيك بلوس 3 كوس تي موان 8 في 3 24 تي في تي هي تي على بوسونس 4 كا ماشي كا غتكتبوا واش كا. المهم هذا هو التعبير نتاع بي. عندنا دي ديال دي دو تي ديال في ان سكالير في دو هو ا بلس بي. وشنا هي ا وشنا هي بي؟ هو ا هي ا. كتبوها فشي ورقه هنايا باش تبان لينا مزيان. هي 5 تي كوس تي موان 3 تي سين تي موان 6 تي على بوسونس 4. ايوا دابا نجيو نكتبو هي اش هي 5 تي على بوسونس 3 في الكوس ديال تي موان تي موان تي تي سينوس تي موان 6 على بوسونس في تي على بوسونس 4 نزيدو عليها 15 تي او كاري سينوس تي بلس 3 كوس تي موان 24 تي على بوسونس 4. مزيان. نشوفوا واش كاين هنا ما يتعمل ولا ما يتلم ولا شي حاجه هكاك. نشوفوا بلي نقدروا نعملوا هنايا بالكوسينوس. عندنا 5 تي على بوسونس 3 بلس 3 كوس تي و سينوس نشوفوا نفس الحاجه بالسينوس بلس 15 تي على بوسونس 2 موان 3 تي ياك سينوس تي سينوس تي. مزيان. غيبقى لينا هادو عندنا نفس يعني نقدروا نجمعوهم. يعني غتعطينا هنايا موان 30 تي على بوسونس 4. اذا هذا هو التعبير اللي خرج لنا. يعني دي ديال دي دو تي ديال في ان سكالير في دو هي التعبير. نشوفوا دابا بالنسبه للدي ديال دي دو تي. شتي هي طلبوا منا دي ديال دي دو تي ديال في ان فيكتور في دو ديال في ان فيكتور في دو.
ركزوا معايا مزيان. شحال كيساوي هادشي؟ هادي هي دي ديال دي دو تي ديال في ان فيكتوريال في دو بلس في ان فيكتوريال دي ديال في دو على دي على دي دو تي. ركزوا ما درناش بنفس الطريقه اللي كنا درنا في لي سكالير، حيتاش حنا كنعرفوا بلي اف و جي دا الاشتقاق ديالهم هي اف في جي بلس اف في جي بريم. هكا كتكتب. بالنسبه للسكالير قلنا بلي هو سيميتريك، كنعاود الهضره ونعاودها، يعني انك تقدر تقلبهم عادي، ولكن بالنسبه للفيكتوريال لا، كيخصك تمشي مع القاعده. يعني اكس فوا ايكغيك سكالير ايكغيك مثلا، هادو حيت متجهات كيساوي ناقص اكس فوا ايكغيك فيكتوريال ايكغيك. المهم كيساوي ناقص الا قلبناهم ايكغيك فيكتوريال اكس. عفوا نساو بلي راه حنا باش كنهضروا على فيكتوريال راه فيكتور ما يمكنش يكون سكالير. المهم يعني خصكم تمشيو عليها حرفيا، يعني هكا كيتكتب التعبير، ما عندك تمشي دير ليها دي دو في فيكتوريال عادي، لا ركز مزيان بلي راه خصك تمشي على نفس النسق. مزيان. حنا ديجا عندنا في 1 وعندنا في 2، خصنا دابا نحسبوها البرودوي فيكتوريال ديال نتاع جوج المتجهات. برودوي فيكتوريال ديال نستو شي ورقه تكون خاويه باش نخدمو مزيان، تكون اون ميم طون المعلومات اللي بغينا فيها. نكتبو كلشي هادشي في هنايا. كتبوا شحال هي في دي ديال في 1 باش نبقى كل ساعه نقلب عليهم. الاحسن نكتبهم هي الكوس ديال تي اي بلس سين ديال تي جي بلس 3 ك دي ديال في 2 سور دي دو تي. شحال هي خرجت لينا؟ هي فين كتبناها؟ فين هي 15 تي على بويسونس 2 بوان 3 جي. لا تنساو هنا راه كاينه اي، عفوا موان 3 ك. مزيان. ها حنا كتبنا كلشي داكشي اللي نكتبو. دابا نحسبو. عندنا دي ديال دي دو تي ديال في 1 فيكتوريال في 2 هي دي ديال في 1 سور دي دو تي فيكتوريال في 2 بلس في 1 فيكتوريال دي ديال في 2 سور دي دو تي. مزيان. نحسبو حنايا هذا دي ديال نسموهم حنا كما كنا قلنا، نسمو هذه ولكن هنايا شوفوا ركزوا مزيان، ما غاديش نسميها غنسميها الفيكتور حيت حنا كنعرفوا بلي الناتج ديال البرودوي فيكتوريال كيعطينا فيكتور، وهذه غنسميوها الفيكتور بي. ياك نقولوا كاع حنا نكتبوها بطريقه عمليه اكثر. اون بوز ديريفي ديال دي دو تي ديال دي دو تي ديال في 1 فيكتوريال في 2 هو كومبوزون ديال فيكتور ا بلس فيكتور بي. فيكتور ا ايغال دي ديال في 1 سور دي دو تي. عشان انا كنخدم بهاد الطريقه حيت هاد الطريقه منظمه، يعني دابا في هاد التمرين ما محتاجينش تخدموا بها، ولكن من بعد فاش غيكونوا عندكم بزاف ديال الاعداد كيخصكم تخدموا بها. المهم غنمشيو نكتبوا هي او في 1 تيريفي ديال في 1 هي الكوس تي اي بلس سينيس تي جي بلس 3 ك فيكتوريال في 2 و في 2 هي 5 تي اي moins 3 تي جي
موان دو تي كاتر مزيان. هنايا كتعرفوا بلي البرودوي فيكتوريال كما شفنا في الفيديو السابق. باش كنت درت شحال عندنا ما يجيش في الفيديو اللي قبل من هذا نهضر فيه كيفاش تحسب البرودوي سكالير والبرودوي فيكتوريال. المهم عندنا اي فيكتوريال اي ايكال 0 اي فيكتوريال جي موان كا، يعني هنايا مع الموان غتعطينا بلس. دونك النتيجه اللي غتكون عندنا هنايا هي 3 تي كوس تي كا. مزيان. عندنا كا الكا كتعطينا موان جي ياك، الموان مع الموان اي فكا كتعطينا موان جي. نعاودو الحساب هكا نكون غلط. عندنا اي في جي كتعطينا كا، اي في جي عطاتنا كا مع هاد الموا هادي غيكون عندنا هنا الموا. شتي فين تلفت اشارات في هادشي خصكم تردوا لهم البال مزيان. هنايا عندك الكوس ديال تي يعني اي في كا كتعطينا موان جي، مع الموا هنا غتكون عندنا بلس. اذا بلس 2 تي على بوسونس 4 كوس تي جي. مزيان. السينوس ديال تي المهم جي، هنايا عندك جي في اي كتعطينا موان كا ياك. هنا ما عندنا حتى شي اشاره يعني غنحفظو بالموان. اذا هنايا 5 تي سينوس ديال تي جي يعني كا. مزيان. غنمشيو للسينوس ديال جي فوا، حيتاش كتعرفوا بلي السينوس ديال جي في جي غادي يساوي 0. اذا السينوس ديال جي فكا كتعطينا اي، جي فكا كتعطينا اي، ولكن حيتاش كاين عندنا هنا الماء نكتبوها يا 2 سينوس ديال تي اي 3 كا. اذا كا فيكتوريال اي كتعطينا جي، كا فيكتوريال اي كتعطينا جي، ومادام ما كاين عندنا حتى شي اشاره نيجاتيف يعني غتولي هكا. هي 14 15 تي كا في اي ياك، كا في اي هي جي. مزيان. بقات عندنا هادي في هادي كا في كا غادي عند جي، يعني كا غادي عند جي غادي يعطينا الموان ياك، كا غادي عند جي غادي يعطينا الموان. نشوفوا هنا كاين عندنا اشاره ناقص يعني غتولي بلس، وعندك 3 فوا 3 9 و تي او اذا هنايا تي. مزيان. نحسبوا هادشي اللي عندنا بحال كنحطوهم مع بعضياتهم. عندنا هاد التعبير مع التعبير والله هي ناقص 3 تي كوس تي ناقص، نقدروا كاع نعملو بناقص ونديرو بلس 5 تي 3 سين ديال تي واش هادشي كا ياك. بالنسبه للجي هي دو، شوفوا واش ممكن يتجمعوا. لا، ديال 4 في كوس ديال تي بلس 15 تي على بويسونس 3 واش هادشي جي، و اي هنايا هي هادي يعني 9 تي موان 2 تي 4
سينيس ديال تي اي. مزيان. هذا بالنسبه للتعبير ديال ا. نلونو حتى هو باش الا جينا نقلبو عليه نلقاوه. تسنى انا قلت لكم ملتتا، هادي راه ماشي سكالير، هادي راه فيكتور. طونسيون ديريكت نتو كتبوزيو شي حاجه خصكم تبوزيوها راه تكون صحيحه. المهم غنجو للتعبير ديال بي شنو هي؟ بي هي V1 الفيكتور ديال دي ديال V2 على دي دو تي، ياك هادشي اللي كنا كتبنا هنايا. شتي بي هي هادي. نكتبوها، نمشيو كاع شي ورقه اخرى باش تكون داكشي اللي كنكتبو واضح. بي فيكتور بي ها هي في ديال 1 فيكتوريال دي ديال في 2 على دي ديال تي. مزيان. في 1 هي اش؟ هي سينيس ديال تي اي موان كوس ديال تي جي بلس 3 تي كا فيكتوريال. المهم انا ما كنكملش في السطر، مي راه خصهم يكونوا في سطر واحد. ديال في دو اللي هي 15 تي على بوسونس دو اي موان 3 جي موان 8 تي على بوسونس 3 كا. مزيان. نحسبو هادشي، نعاودو ثاني نرسمو هادي. رسموها خصها تكون دابا عندكم شي حاجه ديرها بلا ما تفكر. المهم عندك اي في جي، اي في جي كتعطينا كا، ياك اي في جي كتعطينا كا. مع هاد الموان هادي غتكون عندنا موان 3 سينيس ديال تي كا. مزيان. اي في كا، اي في كا كتعطينا موان جي، اي في كا موان جي. مع هاد الموان اللي عندنا هنايا غتولي سني عندك هنا السينوس ديال تي في اي، يعني اي غادي عند جي كتعطينا كا. مع هاد الموان هذا اللي هنايا كيخرج. مزيان. وعندنا اي